علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں آپ کی خدمت میں جو دم تلاوت کر کے پیش کرنے لگا ہوں، آپ کو دینے لگا ہوں آپ کی خدمت میں کہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اس کا اتنا زیادہ فائدہ ہے کہ جو بھی آپ کی مشکل ہو، مصیبت ہو، آپ کے اوپر آفت مسلط ہو، آپ کے اوپر کوئی مقدمہ ہو چکا ہو، کوئی میاں بیوی کا علیحدگی کا مسئلہ پیدا ہو چکا ہو، کوئی بھی کسی قسم کا نزاع پیدا ہو چکا ہو، اس کے لیے یہ تیر بے ہدف ہے، یعنی یہ نشانہ چونکنے والی اس میں بات نہیں ہے۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی مشکل ہوگی، مصیبت ہوگی، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا، اس سے انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے، اس کلام کی برکت سے حل ہو جائے گا۔ سب پریشانیاں اس سے دور ہو جائیں گی، ایمان سلامت رہے گا، اللہ تعالی ہر جگہ مدد فرمائے گا، دشمن برباد ہوں گے، حاسد اپنی آگ میں جلیں گے، نزاع آسان ہو، قبر میں شاداں ہو، نیکیوں کا بلہ بھاری ہو، قرض سے سب کو دوشی ہو۔ قرض بے شک پہاڑوں جتنا ہو، جتنا بھی مرضی آپ قرض کے نیچے آ گئے ہوں، اس کو سننا شروع کر دیں، انشاءاللہ آپ کے سارے معاملات ٹھیک ہونے شروع ہو جائیں گے۔ یہ آپ نے نماز فجر کے بعد اور نماز عصر کے بعد 11 دفعہ اس کو سننا ہے، انشاءاللہ اللہ کی ذات آپ کا گھنٹوں میں آپ کی مشکل حل کر دے گی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال۔ اللہم اکسنی کل مہم حیث شئت ومن عین شئت۔ حسبی اللہ لدینی، حسبی اللہ للدنیا، حسبی اللہ لما اہمنی، حسبی اللہ لمن بقی على حسبی اللہ لمن حسدنی، حسبی اللہ لمن کادنی بسوء، حسبی اللہ عند الموت، حسبی اللہ عند المسلط،
حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن حين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن عين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن عين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن حين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله
لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بفي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بفي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بفي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بفي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بقي على حسبي الله
لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله للدنيا حسبي الله لما أهمني حسبي الله لمن بغي على حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت. حسبي الله لديني، حسبي الله للدنيا، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بقي على، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني بسوء، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت. حسبي الله لديني، حسبي الله للدنيا، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بقي على، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني بسوء، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من الغلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اكسني كل مهم من حيث شئت ومن أين شئت. حسبي الله لديني، حسبي الله للدنيا، حسبي الله لما أهمني، حسبي الله لمن بقي على، حسبي الله لمن حسدني، حسبي الله لمن كادني بسوء، حسبي الله عند الموت، حسبي الله عند المسألة في القبر، حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.